السلام عليكم متتبعي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله نقدم لكم سلطه ديال العدس كتجي رائعه وجميله ومنعشه وبارده. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. كنحتاجوا المقادير التاليه: كنحتاج الزيت 4 المعالق كبار، وجوج ديال عصير الحامض، والملحه حسب الذوق طبعا، وهي والابزار. بالنسبه للفلفل الاسود انا درت هذا اللي هو الابزار، يعني كيكون مخلط هنايا، ممكن ديروا العادي، وكنطربوه حتى كنحصلوا على خليط يكون عاقد. هذا هو الماريناد اللي غنحتاجوه، غادي نخليوه جانبا. كنكونوا سلقنا العدس وصفيناه، حتى كيولي عندنا هكا كنضيفوا ليه المقادير: جوج الجزرات يعني جوليان، مطيشه جوجات، وبصله وحده جوليان، وكذلك كنديروا فلفله الحمراء وفلفله الخضراء يعني نصف نصف. وكنحتاج هنايا الكرافس يعني شويه من العرق قطعته جوليان، والما باقي يعني قطعته كذلك حتى هو رقيق. صراحه تيعطيها واحد الكوت، يعطيها داكشي، تعطيها مذاق زوين. وكنضيفوا هاد الخليط اللي عندنا ونخلطوا مزيان، وكل ما بقات كتشرب هي كل ما جات يعني كل ما درناها يعني بكري كل ما مزيان. وهذه هي السلطه ديالنا، كنقدموها بهذا الشكل بعد ما غسلنا الخس كذلك، ونقدموها وبصحه والراحه، وكتجي الصراحه زوينه ولذيذه باش نبدلو دائما العدس. وحتى ممكن اننا ناكلو العدس في الصيف او لا في الوقت اللي تيكون سميتو القطنيات مزيانين، والاطفال كذلك ياكلوهم. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الطبق، والى طبق قادم ان شاء الله.